السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم. اليوم غادي نبداو ان نوفو موديول اللي هو لا فورس دو فونت. قبل ما غادي نبداو غادي ندوي لكم شويه على هذا الموديول، شنو هما بعض الصعوبات اللي فيه وشنو هما الحوايج اللي ساهلين. بالنسبه لا بارتي براتيك ديال لو موديول فورس دو فونت، ففي الراي ديالي انها بسيطه. علاش؟ لانه الا خدمنا ثلاثه ديال التمارين في كل كا، مثلا ثلاثه ديال التمارين في النومبر دو فوندور، ثلاثه في سوي دو رونتابيليتي وثلاثه في الريمونيراسيون في برودكتيفيتي وايضا لي فيزيت، راه غادي يجينا البراتيك ساهل بالنسبه لاي تمرين. لاستوس اللي كاين هو انني نفهم المعطيات ديال التمرين. بالنسبه لي غاسو القواعد راه غادي يوليو داخلين لك اوتوماتيكمون في راسك الا كنتي كتخدم التمارين بزاف، وهكا اي تمرين تحط لك ممكن تجاوب عليه اولا تجاوبي عليه. هذا فيما يخص لا بارتي براتيك. دابا غادي ندوزو لا بارتي تيوريك، وهنا فين كنشوف شويه ديال الصعوبه. علاش؟ لانها مقارنه مع لي زوطخ موديول اللي فيهم براتيك بزاف كتكون تيوري غير قليله. هنا عندنا لا تيوري شويه كثيره، وفي الامتحان كيحطوا لينا دي كيسيون على التيوري واخا عليهم نقاط قليله، مي كيحطوا لينا دي كيسيون سورتو في لو ديتاي. يعني الا كنتي شايف بارتي تيوريك غير دو فاسون جينيرال، من الممكن انك ما تقدرش تجاوب على دوك لي كيسيون ديال التيوري اللي كاينين في الامتحان. لهذا فانا حاولت ما امكن انني نلخص لا بارتي تيوريك، ولكن ما ندوز حتى شي ديتاي وما نخليش شي ديتاي ما ندويش عليه في هاد لا بارتي، لان هذاك الديتاي اللي ما ندويش عليه تقدر تحط لنا في الامتحان. غتلقاوني محيده دي بارتي من هاد التيوري، ولكن هذوك لي بارتي فريمون عمرهم ما تحطوا، ودي بارتي اللي ما عندهمش علاقه ديريكت بلي فوندور والفورس دو فونت. لهذا انا حيدتهم وغادي ندوي لكم على دوك لي بارتي اللي محيدين من بعد. وقبل ما غادي نبداو كيف العاده غادي نشوفوا ان بلان ديال هاد لو موديول، يعني شنو هما لي تيتر اللي غادي يكونوا في هاد لو موديول. اول حاجه في شابيتر 1 غادي نشوفوا ديفينيسيون اي تيبولوجي دو لا فورس دو فونت، غنشوفوا بعض التعاريف وغنشوفوا النوعيه ديال لي فوندور. في شابيتر 2 غنشوفوا لا ستركتور دو لا فورس دو فونت، يعني كيفاش كتكون ستركتوري هذيك لا فورس دو فونت من الديريكتور من شيف كوميرسيال الى اخره. غنشوفوا لي سيكتور دو فونت وكيفاش كنحدوا لو نومبر دو كوميرسيو اللي خصنا في واحد لونتربريز. في شابيتر 4 غادي نشوفوا لي زوبجيكتيف دو لا فورس دو فونت وفيهم كاين الحساب ديال سوي دو رونتابيليتي. Après, غادي نشوفوا la gestion du temps, le recrutement de la force de vente, كيفاش كيدوز هذاك الريكروتمون، كيفاش كنديروا ليه la préparation. في le chapitre 7 غادي نشوفوا la politique de motivation. Chapitre 8 غنشوفوا la formation des vendeurs، كيفاش كنديروا الفورماسيون، شنو هما لي بريباراسيون اللي كنديروا. Le chapitre 9 غادي نشوفوا كيفاش كنديروا l'animation de la force de vente. Ou chapitre 10 l'organisation des tournées، هنا فين غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا nombre de visites etc. Et chapitre 11 on va voir la rémunération de la force de vente, des exercices bien sûr. Et chapitre 12 la mesure de la productivité de la force de vente، هنا فين غادي نشوفوا les ratios ou le tableau de bord. Donc le chapitre اللي ما درتش في لا تيوري هو لو شابيتر اللي فيه لي دوكيومون، يعني شنو هما لي دوكيومون اللي كتبادلهم لا فورس دو فونت، لان هادشي نقدروا نشوفوه في موديول اخر وكنا شفناهم في لي دوكيومون كوميرسيو في السنه الاولى. وايضا شابيتر 7 في لا بوليتيك دو موتيفاسيون كاينين دي تيوري، يعني ديال دي زيكونوميست كيديروا دي تيوري على لا موتيفاسيون كيفاش خصها دار. هادوك نخليكم تقراوهم من راسكم لانهم ما غاديش خصنا نحفظوهم بحال كيف ما خصنا نحفظوا اولا نعقلوا على هذاك الشيء الاخر اللي كاين في لا بارتي تيوريك. دونك في الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا اون بارتي من لو بروميير شابيتر. دونك هنا لو بروميير شابيتر غادي نشوفوا فيه اولا دي ديفينيسيون، ثانيا غنشوفوا فيه لا تيبولوجي دو لا فورس دو فونت، ثالثا غادي نشوفوا لي ريزو دو فونت. اذا بالنسبه لي ديفينيسيون، اول وحده غادي نشوفوا هي ديال لو ماناجمنت، لان هذا لو موديول السميه ديالته هو لو ماناجمنت دو لا فورس دو فونت. دونك يقدر يقول لك ديفينير لو ماناجمنت. اذا لو ماناجمنت est l'art de gouverner les efforts des personnes qui constituent la force de vente pour atteindre les objectifs qualitatifs et quantitatifs de l'entreprise. Donc le management هو واحد الفن باش انني كنترأس ولا كنسير هذوك المجهودات ديال لي بيرسون اللي كيخدموا معايا وكيمثلوا لي لا فورس دو فونت، يعني ديال لي فوندور. وعلاش كنغوفرنيهم وعلاش انا كندير لهم لا جيستيون؟ باش نوصلوا لي زوبجيكتيف من ناحيه لا كاليتي ومن ناحيه لا كانتيتي، يعني الاعداد والشيف دافير والارباح اللي محداهم لونتربريز. هذا هو لو ماناجمنت. دابا غادي نشوفوا لي ستيل دو ماناجمنت كيفاش ممكن يكون اوتوريتير، يعني كاين واحد لو شيف واحد ديريكتور كيعطي دي زوردر لهذوك لي زومبلوي، يعني ما امبليكيهمش في لا ديسيزيون. مثلا هذاك لو شيف دو فونت او لا ديريكتور دو فونت كيقول لي كوميرسيو اللي عنده بغينا هذا الشهر هذا نديرو 50,000 درهم في لو شيف دافير. اذا هنا عطاهم ان اوردر، ماشي
ماشي قال لهم شحال غادي نديروا امبليكاهم في لا ديسيزيون. وكاين ان اوتر ستيل تري بارتيسيباتيف، يعني هذاك الشيف كيعطي لي فوندور انهم هما يحدوا هذوك لي زوبجيكتيف اللي ممكن وبحال كيكون اتفاق بيناتهم. وكاين لو ستيل دو ماناجمنت انترميديير، يعني ما بيناتهم بجوج، كيعطي لي فوندور الحق انهم يشاركوا في لا ديسيزيون، ولكن الديسيزيون الكبيره كتبقى لو ديريكتور كوميرسيال و الشيف ديال الفونت. داكوغ، دونك هادو كانوا دي ستيل دو ماناجمنت. دابا غادي نشوفوا التعريف ديال لا فورس دو فونت، يعني التعريف ديال السميه ديال هاد لو موديول. اذا لا فورس دو فونت est l'ensemble des personnes chargées de rencontrer les clients et les prospecter dans le but de vendre des produits et services. Donc force de vente راهما les commerciaux هما les vendeurs. définition قالوا لينا هو المجموع ديال الناس اللي مكلفين انهم يتلاقاو بلي كليون ويديروا لا بروسبكسيون، يعني يقلبوا على دو نوفو كليون بهدف انهم يبيعوا المنتوج او الخدمه ديال هذيك لونتربريز. دونك هذه هي لا فورس دو فونت وهادو هما لي فوندور. اذا في الفيديو ديال اليوم غادي نكتفيو غير بهذا القدر هذا باش ما تجيناش طويله. ما بغيتش نبدا لا تيبولوجي دو فورس دو فونت في هذا لا فيديو هذه لانها واحد شويه طويله، بغيت نخليها نديرها في فيديو بوحدها وتجي في فيديو كامله. اذا من هنا الفيديو القادم كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء ان شاء الله.